اهلا بيكم متابعين قناتكم زيزو تك. من فتره قليله هواوي اطلقت كام هاتف ليها في الفئه المتوسطه وبرضه الفئه الاقتصاديه، والنهارده هنتكلم عن هاتف من الهواتف دول وهو الهواوي واي 7 برايم، والهاتف ده يعتبر في الفئه المتوسطه. اول حاجه في المراجعه هي التصميم. من الامام هنلاقي شاشه بقياس 5.5 انش، على الشاشه كاميرا بدقه 8 ميجا بكسل، جنبيها فلاش، جنبيها سماعه المكالمات وسنسور. اسفل الشاشه هنلاقي اللوجو بتاع هواوي، ومن الجنب اليمين ازرار الصوت، تحتهم زرار الباور، ومن الجنب الشمال درج تركيب شريحتين اتصال او شريحه اتصال وذاكره خارجيه. واحيانا موضوع انك تركب شريحتين اتصال او شريحه اتصال وذاكره خارجيه اصبح منتشر في هواتف كتيره، وقليل لما بنلاقي هاتف مفيهوش العيب ده. من الاعلى هنلاقي فتحه 3.5 ملم، ومن الاسفل هنلاقي فتحه اليو اس بي 2.0 جنبيها ميكروفون وسبيكر، ومن الخلف هنلاقي كاميرا بدقه 12 ميجا بكسل على شكل دائري. تحت الكاميرا سنسور البصمه برضو على شكل دائري، تحتيه اللوجو بتاع هواوي. وتصميم الهاتف ده شبيه جدا بتصميم الجي ار 5 2017، نفس الانحناء الموجود في الظهر ونفس ال 2 دي جلاس الموجود في الشاشه، وبرضو نفس البصمه الدائريه. الاختلاف الوحيد هو الدول كاميرا الموجود في الجي ار 5 2017، حتى مكان الانتنه ما اتغيرش. وبالنسبه بقى لنظام التشغيل، فالهاتف بيجي بواجهه هواوي MIUI 5.1 مبنيه على نظام اندرويد 7.0، ودي احدث واجهه من هواوي، وهي برضو الواجهه الموجوده على البي 10 بلس والميت 9. فلو معاك الهاتف انت كده بتتمتع بتجربه الهواوي بي 10 بلس. وبالنسبه للبطاريه، فالهاتف بيجي ببطاريه مهوله 4000 ملي امبير، والبطاريه حسب الرقم ده هتكون ممتازه جدا معاك، وبرضو البطاريه تعتبر هي النقطه التسويقيه للهاتف. بالنسبه بقى للشاشه، فشاشه الهاتف بتيجي بدقه 5.5 انش بدقة 1280 في 720، للأسف اتش دي. فالشاشة طبعا مش هتكون الممتازة في الفئة بتاعته، لأن أغلبية الموبايلات اللي في سعر الهاتف ده بتكون الشاشة بتاعتها فول اتش دي، زي الجي ار 3 2017 والشاومي ريدمي نوت 4 اللي يعتبر أرخص منه برضه شاشته فول اتش دي. فشاشة الهاتف هتعتبر هي نقطة ضعف الهاتف. وطبعا لما تكون دقة الشاشة اتش دي هتكون كثافة البكسلات قليلة 267 بكسل في الانش الواحد. فالشاشة طبعا مش هتكون وحشة، بس هتكون جيدة ولكن مش هتكون ممتازة. وبرضه الهاتف ده بالنسبه للشاشه فهيكون خارج بره المنافسه. وبالنسبه بقى لاهم حاجه في الهاتف وهي الامكانيات، الهاتف بيجي بمعالج من سناب دراجون 435 بتردد 1.4 جيجا هرتز، ومعالج رسوميات ادرينو 505، ورامات 3 جيجا، ومساحه داخليه 32 جيجا. شيء كويس ان الرامات والذاكره بالمواصفات دي عشان برضه الهاتف يعرف ينافس الهواتف التانية الموجوده في السعر بتاعه. والشيء اللي مش كويس هو المعالج السناب دراجون 435، لان المعالج ده موجود في هواتف سعرها 2200 جنيه زي الشاومي ريدمي 4A. المفروض كانت هواوي تحط في الهاتف ده معالج سناب دراجون اعلى شويه، او تحط معالج كيرن زي اللي في الجي ار 3 2017. بالنسبه بقى لسعر الهاتف، فسعر الهاتف هيكون من 3800 جنيه ل 4200. وبالنسبه للكاميرا، فالكاميرا الخلفيه للهاتف بتيجي بدقه 12 ميجا بكسل وفتحه عدسه f2.2 بتصور فيديو لحد فول اتش دي. على ما اظن هي دي نفس الكاميرا الموجوده في الجي ار 3 2017. فالهاتف ده هتكون الصور والفيديوهات بتاعته ممتازه. بالنسبه للكاميرا الاماميه، فالكاميرا الاماميه بتيجي بدقه 8 ميجا بكسل وبفتحه عدسه اوسع f2.2 عشان السيلفي بتاعك يضم ناس اكتر. والكاميرا الاماميه حسب الارقام دي وحسب فتحه العدسه اللي تعتبر واسعه شويه هتديك صور سيلفي جيده ويعتمد عليها. وبالنسبه لرايي انا في الهاتف، فالهاتف ممكن يتظلم في الفئه بتاعته علشان في هواتف تانية بتقدم لك اداء افضل منه زي الجي ار 3 2017 والشاومي ريدمي نوت 4. فالهاتف ده لو هيبيع طبعا عشان البطاريه. وبس دي كانت كل حاجه عن الهواوي واي 7 برايم. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تنساش تدوس لايك وتعمل شير للفيديو، ولو اول مره تشوفني ما تنساش تعمل سبسكرايب عشان يوصلك كل جديد. وسلام.